بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الطلاب، مرحبا بكم في درس الحياة الاجتماعية في مصر الفرعونية. طبعا الحياة الاجتماعية في مصر انقسم المجتمع إلى ثلاث طبقات كما هو واضح في الشكل. عندنا الطبقة العليا على رأسها الفرعون طبعا وأسرته، ثم الوزراء وكبار الكهنة وحكام الأقاليم. دي كانت الطبقة العليا التي كان يتشكل منها المجتمع. وهناك الطبقة الوسطى وتشمل الموظفون والفنانون والحرفيون. وهناك الطبقة الدنيا وهم عمال الزراعة والصناعة والرعاة والخدم. إذا دي الطبقات اللي تشكل منها المجتمع الفرعوني أو مجتمع مصر القديم. بالنسبة للقوانين والعدالة الاجتماعية، خلال عصر الدولة الوسطى كان الملوك حريصون على تحقيق العدالة للشعب وإعلاء قيمة الفرد وكرامة الإنسان. في الدولة الحديثة هنلاحظ هنا أن الملوك عملوا على إصدار قوانين، وكان من أشهر هذه القوانين اللي أصدرها حور محب، وعملت على تحقيق الاستقرار وكذلك مواجهة ما وقع على الفلاح من ظلم والفساد اللي تفشى أو انتشر بين الموظفين. وطبعا عندما أو الدليل على أهمية العدالة عند المصريين القدماء أنهم أطلقوا على أحد آلهتهم اسم معت، وتعني العدل والصدق، ودي كانت شعار في المحاكم المصرية القديمة. طبعا موضوع العدالة ده لم يكن السلطة وحدها هي المنوطة بتحقيق العدالة الاجتماعية. لذلك شارك أبناء المجتمع في مساعدة الدولة أو الحكومة، وده اللي يسمى بالدور المدني في الوقت الحالي، بمعنى أن الحكومة لا تستطيع تنفيذ كل شيء أو إقامة العدالة وحدها، ولكن لابد من اشتراك أو مشاركة المجتمع المدني. عندنا النقطة الثالثة وهي مظاهر الحياة الاجتماعية. طبعا من مظاهر الحياة الاجتماعية الأسرة، والأسرة الصغيرة هي النواة اللي بيتشكل منها المجتمع ككل. والأسرة القديمة في مصر قامت على الحب والود والتعاون، وكان الزواج عند المصريين يعتبر رباط مقدس. تقاليد الزواج إنه العروسين كانوا بيقتسموا تكاليف الزواج، إقامة الحفلات، تقديم الهدايا للعروسين. طبعا وبيتحمل العروسين أعباء الحياة وتربية الأطفال. إذا ده بالنسبة لأول مظهر من الحياة الاجتماعية، وهو تشكيل أو تكوين الأسرة وتقاليد الزواج. المظهر الثاني من الحياة الاجتماعية وهو تربية الأطفال. وهنلاحظ كان في فروق في تربية الأطفال بين الأسرة الفقيرة والأسر الغنية أو الطبقات الفقيرة والطبقات العليا. الأسرة الفقيرة كانت بتربية الأولاد أو الأطفال بيقع على كاهل للأم، وبيتعلموا الأطفال الصغار أو الصبية بعض الحرف من أبائهم أو من حرفي خبير، يعني بيشتغلوا مع صنايعي. الصنايعي بيعلمهم بعض المهنة مثل ما حادث الآن، والفتيات بيتعلمن الأعمال المنزلية. لكن الأسر الغنية كانت بتستأجر مرضعات لأطفالهم، وبياخدوا أبنائهم إلى المدارس. وكذلك الطبقة العليا كانوا أحيانا يبعثوا أبنائهم إلى القصر الملكي ليتربوا مع أبناء فرعون ويتعودوا على عادات وتقاليد القصر.
المظهر الآخر من مظاهر الحياة الاجتماعية عندنا المرأة أيضا. المرأة كان لها مكانة في مصر القديمة، وكان لها الكثير من الحقوق، وكانت بتشارك في الحياة، وعملت في الحياة أيضا السياسية، كان لها دور. فدور المرأة في المنزل كانت تتولى مسؤولية أو رعاية الأطفال وكل ما يتعلق بشؤون المنزل. أيضا بالنسبة للدور السياسي والعسكري، مر بينا قبل كده إنه بعضهم كان من الحكام مثل الملكة حتشبسوت، واللي كان لها دور ونشطت العلاقات مع أفريقيا. كذلك هناك البعض منهن كان ليه دور في بث الروح الوطنية والمقاومة لتحرير البلاد من الهكسوس من هؤلاء، أو منهن تيتي شيري وهي جدة أحمس، وكذلك أم أحمس وهي إياح حتب. بالنسبة للدور الديني، كانت للمرأة مكانة خاصة في عالم المعبودات المصرية مثل إيزيس، وبعضهن أيضا كنا من الكاهنات. الدور الاقتصادي، كانت المرأة تذهب إلى الأسواق وتمارس عمليات البيع والشراء، وبعضهن أيضا اشتغل في الصناعة مثل المنسوجات. والمرأة أيضا كان لها حق التملك والتصرف في ممتلكاتها الخاصة بالبيع أو المنح، يعني تعطي أموالها أو ممتلكاتها كهبة. أيضا بعضهن عرف الكتابة مثل ماريت آتون بنت أخناتون، واللي كانت تعمل كاتبة لبنات الملوك. وبعضهن أيضا مارس حرفة الطب أو الموسيقى والغناء. أيضا هنلاحظ بالنسبة للمسكن، أيضا المسكن اختلف حسب الطبقة الاجتماعية، لكن كان المسكن يبنى في مناطق بعيدة عن الفيضانات، وده السبب اللي خلى الآثار ما زالت قائمة حتى اليوم. كانت أيضا المساكن تبنى من الطوب اللبن، واستخدمت الحجارة لإقامة أبواب المنازل أو الأعمدة، وفرشت أراضي. بالنسبة للمساكن قلنا بتختلف على حسب الطبقة، يعني مساكن عامة الشعب كانت من الطوب اللبن، هو بنقول عليه الطوب الأخضر، وتميزت بالبساطة، وكانت تتكون في الغالب من طابق واحد وحجرة واحدة. لكن مساكن الطبقة الوسطى كانت أحسن حالا وأكثر اتساعا، وتتكون من طابقين. الأغنياء كانت لديهم حجرات متعددة، وهناك صالة لاستقبال الضيوف، وهناك مخازن للغلال، وكذلك هناك اسطبلات للحيوانات، وتحيط بالمنزل حديقة. أما قصر الفرعون فتميز طبعا بالفخامة، وزينت جدران القصور بالزخارف والنقوش، وكذلك توفرت بها حمامات السباحة. الملابس وأدوات الزينة، كانت ملابس المصريين القدماء بسيطة، وكذلك اختلفت الملابس باختلاف طبقات المجتمع. فنلاحظ أن المصري القديم صنع ملابسه من الكتان، لكن الملوك والأغنياء كانت تصنع من الحرير المستورد، وتطرز بالذهب والفضة والأحجار الكريمة. أيضا هنلاحظ أن المصري اهتم بالنظافة الشخصية، وأحبوا الزينة سواء للرجال والنساء، وتزينوا بالخواتم والعقود وكذلك الأساور، واهتمت المرأة بمظهرها. أما الألعاب الترفيهية والاحتفالات فتمثلت في بعض الرياضات مثل رياضة الصيد، أن المصري القديم كان يذهب أو يخرج للصيد ومعه أسرته،
وأثناء العودة يأتي بزهرة اللوتس ليزين بها المنزل. أيضا الملوك في خروجهم للصيد كانوا بياخذوا الجنود والخدم. وهناك أيضا ألعاب القوى مثل المصارعة والتحطيب وحمل الأثقال، وكذلك السباحة والتجديف. وبعض هذه الألعاب أيضا كان ألعاب جماعية. أيضا هناك ألعاب كانت بتعتمد على التفكير والحظ مثل الشطرنج، وأخرى مثل ما يسمى حتى القريب في بلادنا كان بيسمى السيجة. من المظاهر الاجتماعية كان هناك الغناء والموسيقى، وكان المصريين طبعا يرغبون أو يحبون الكثير من فنون الغناء والموسيقى. وكانت هناك أغاني فردية وأخرى جماعية، وأغاني ينشدها العمال أثناء العمل. وهناك أيضا الآلات الموسيقية مثل المزمار والناي والدف والبوق. أيضا الأعياد، وكذلك الأعياد عند المصريين القديم تنوعت. منها كان أعياد دينية، ودي كانت تقام في كافة أقاليم البلاد وفي المعابد احتفالا بالآلهة مثل عيد إيزيس ورع وأمون. كذلك هناك أعياد قومية مثل عيد الفيضان وعيد البذر وهو الزراعة يعني، وعيد الحصاد وعيد الربيع وشم النسيم. وأعياد خاصة بالفرعون كعيد ميلاده وعيد جلوسه على العرش. وهناك أيضا أعياد واحتفالات خاصة بالجيش، وتقام فيها مواكب النصر والفرحة والاحتفالات بعودة الجيوش منتصرة من الخارج. طبعا كده بينتهي الدرس بتاعنا، وهو جانب من جوانب الحضارة البصرية القديمة، وهو الحياة الاجتماعية. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله.